يا صباح الورد والفل والياسمين، اللهم صل وسلم وبارك على محمد. ازيكم يا فراولات ويا احلى وردات؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده زي ما انتم شايفين كده كنت قايمه، عندي شويه حاجات كده في بقيه الريسبشن. احنا عملنا مع بعض الجزء بتاع الانتريه، وناقص بقى الجزء ده يعني لو هقول لكم ممكن بيتروق في اليوم مش مره واحده، ممكن 3 4 مرات، لان ده الكنبة دي تعتبر قعدتنا وحياتنا كلها هنا. إذا كنا قاعدين قصاد الشاشة، قاعدين بنذاكر، قاعدين كده وخلاص بلا هدف ولا غرض، فهي بتاخد قعدتنا كلها. فأنا حابة كده أعمل تنظيفة فيها حلوة. بصوا، أنا ماشية بمبدأ إن طول ما إيدك في الحاجة، الدنيا، يعني الحاجة عمرها بيطول والدنيا بتفضل رايقة ومش بتتعبي تعب مضاعف لما بتكوني سايبة الحاجة ومهملة فيها. فانا ممكن، انا بنتي دايما تقول لي يا ماما حرام عليكي، هو انا كل ما اجي الاقيكي بتشيلي وبتحطي وبتغيري وبتغسلي ما هو انا لو ما عملتش كده مين هيعمل؟ ولو انا مثلا اهملت يوم واتنين وتلاتة كله هيتراكم عليا انا. ما احنا في وقت دراسة، وهي الله يعينها، يعني بنتي الكبيرة اللي هي بتساعدني الله يعينها ما بين درس ومدرسة، فهتساعدني امتى؟ فالحاجة اللي انا هعملها في ساعة، يعني لو انا اهملتها هعمل في ساعتين 3 4، وهيبقى بتعب ومجهود جامد. فاهمين انتوا قصدي؟ فانا قلت انا كده كده الريسبشن على بعضه، ما ينفعش اعمل جزء وجزء واعمل واسيب جزء. معلش سفيت انا في الحتة دي. المهم انا عامله معاكم الانتريه لو انتوا فاكرين. ف قلت اعمل معاكم بقى ده في يوم وده في يوم، يعني ده في فيديو وده في فيديو عشان ما يبقاش الفيديو طويل. فخلصت الانتريه كله وفرشته كده، وانا عندي اصلا ممنوع، يعني الانتريه ده مكان محظور. نادرا ما ممكن اسمح لهم ان هم يقعدوا فيه لو انا بقى خلاص مصدعه منهم، مش مستحمله وش حواليا وكده على جنبي على الكنبه. قام قايله لهم يلا يلا قوموا قوموا روحوا اقعدوا بقى في الانتريه، اقعدوا بعيد عني يعني. غصب عني ساعات كده، احنا بشر برضو، ساعات ببقى محتاجه افصل. وانا لو خدت نفسي ودخلت قعدت في اوضتي، انا عارفه متاكده ان كلهم هيجوا ورايا، طب ليه؟ ببقى قاعده في وسطهم برضو، بس ساعات ببقى مش مستحمله بقى، خلاص فصلت. من مذاكره لشغل البيت، منهده ما بين دوت ودوت. آه، فالواحد خلاص خلاص يعني بيجيله ساعات وبيبقى مش مستحمل. فربنا يخليهم لنا يا رب، يبارك لنا فيهم. المهم انا خدتكم في دوكا زي ما انتم شفتوا كده، انا عملت ايه. انا نفضت الكنبه تنظيفه كويسه، وفردت السرير بتاعها، نفضته كمان من جوه، وقمت ملبسه التلبيسه بتاعته، هي كانت موجوده فيه اصلا، ما كنتش شلتها لان انا كنت غسلها ومركباها. ومن يومها من يوم ما انا ما فردناش السرير اصلا. بس احنا بقى في الشتاء اغلب الوقت بفرده، يعني بفرد السرير، ونيجي بقى بعد ما بخلص اللي ورايا كله ونقعد بقى كده كده، ونقعد كده بالليل. كده دي جت منين؟ وبنقعد كده بالليل، بحب اجيب بقى كوفرتا او بطانية ولا حاجة، ونفرد السرير كده وناخد سهرتنا علشان نبقى قاعدين دافيانين. فانا قلت بقى انضفها بالمره واظبطها. المهم شديت الكنبه كنست وراها. طيب لقيت بقى العلامات اللي في الارض دي لو انتوا فاكرين، انا وريكم غرفه ابني كان في الارض فيه علامات صفرة اللي هي غيره، انا قلت لكم ان هي كانت غيره. انا كنت طلعت جزء كبير طبعا، بس انتوا عارفين وقت ما كنت بنقل كنت مجهده زياده عن اللزوم، فكنت بعمل اللي هو اللي يطلع يطلع، واللي ما طلعش مش مهم بقى، مع مرور الوقت هطلعه. ففعلا هي دي حاجات كانت باقيه بقى منه. كنت انا عملتها، يعني هقول لكم انا كنت عملتها والله لما تهدي حيلي، فقلت خلاص ادام انا كده كده بنضف. شديت الكنبه من مكانها بالمره بقى، جبت سكينه المعجون، وقمت مكحته الغيره ده من الارض. هو بصوا انا حاولت معاه بهاربك زي ما قلت لكم، وحاولت معاه بكلور وكلوركس الوان، كل حاجه تتخيلوها من المنظفات انا جربتها، في الفرش خشنه وفرش ناعمه، لغايه الاسبونشا اللي هي الخشنه بتاعت المواعين دي جربتها برضو. مفيش فايده. فقلت لا ما بدهاش بقى، وانت جايبه سكينه المعجون صراحه هي اللي جابت معايا من الاخر. بقيت اكحت بيها كده اشيلها. بصوا هو بيتشال قدامك اهو، ما كانش في غير الجزء ده وده بس، الارض اصلا كلها كانت متبهدله كده. في حتت بسيطه فضلت مني، قلت مش مهم، اديني كل مره بنضف فيها كده واشد الكنبه هعملها، بس انا مش هاجي على نفسي اكتر من كده، لاني صراحه انا عندي مشكله في دراعي، لما باجي على نفسي كده انا بقى ما بنامش من الوجع بالليل والله. حتى لو تلاحظ ان صوتي تعبان شويه، انا مجهده قوي زياده عن اللزوم الفتره دي، الحمد لله على كل حال.
المهم بعد ما كنست بقى انا بعمل ايه، انا بمشي جزء جزء، مش بكركب الدنيا كلها مره واحده. يعني انا نظفت الكنبه، شديتها، نظفت وراها، همسح وراها وارجعها، وبعد كده اكمل واحده واحده، مش بكركب الدنيا كلها مره واحده. فجبت ميه هنا. بصوا بقى انا بحب ريحه الفينيك جدا جدا، فلما باقي بعطر كده على فينيك ريحته حلوه بجيب، وكل مره بمسح فيها لازم احط فينيك. فجبت ميه بفنيك ومسحت بقى الموب بتاعي اللي انا بعشقه ده، عشان بيدخل تحت الكنب، تحت الكراسي، وكله كله كله. بس انا عشان كنت ماسكه التليفون بصور لنفسي ما كنتش مالكه قوي، بس انا لما بفصل الكاميرا بمسح بقى، بعدي كويس كده يعني على على الارض. طب تحسوا بصوا الفواصل ما بين السيراميك وبعضه لونه غامق. لا هي مش لونها غامق كده، ده يعني الله يهديه اللي عامل البلاط، عامل اسمنت اسمر، اسمنت غامق. في اماكن فيها اسمنت، الله اعلم عشان ما اظلمش ده من بتاع السيراميك ولا ده وقت الغفاء لما كانوا بيغفقوا الحيطه يعني. الاسمنت اللي كانوا بيغفقوا فيه كانوا بيدربوه على الارض، لان في لقيت اوض في مكان معين كده، دايره معينه فيها يعني اسمنت زي كده. فانا بحاول ما بين الفواصل دي من وقت للتاني اجيب هاربك، اعمله كده بحقنه، واسيبه شويه وبعد كده امسحه بتطلع، لان الشقه كان اغلبها كده. في اجزاء هتلاقوها كده واجزاء لا. وبصوا الحتت اللي باينه دي من البياض برضو، يعني مش عايزه تطلع معايا بقى، فلا ما هلكتش نفسي جامد صراحه، لان زي ما بقول لكم انا لما باجي على دراعي جامد، والمشكله ان هو دراعي اليمين ما بنامش والله من الوجع، الحمد لله. ربنا يا رب يمتعكم بالصحة والعافية. لو انتوا وصلتوا معايا لحد هنا حطوا لي لايك للفيديو يا جماعة، دعم منكم. ولو انتي اول مرة تشوفي قناتي وقناتي عدت عليكي بالصدفة وعجبتك، يا ريت تنوريني باشتراكك في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد من عندي. بس زي ما انتم شايفين انا مسحته، وطبعا اديت فرصة للارض تتهوى، وبعدين ايه ناديت لابني وزقينا الكنبة مع بعض. البوف كمان انا كنت نفضته ورفعته فوق الكنبه. بصوا بقى مكان الكنبه نفسها لما اتزقت، بصوا فتل بقى وغبار من اللي هو بيبقى مع التراب، بيبقى في الجو كده، مش عارفه ده ايه صراحه. شعر برضو عشان القط كده يعني. فكنسته كله، وانا هشد المروحه دي كمان واكنس وراها، بس زي ما بقول لكم انا بعمل جزء جزء. يعني انا عملت الكنبه ورا الكنبه، زقيت الكنبه هعمل مكان الكنبه، وهتلاحظوا بصوا انا بجمع كله هنا عندي في حته واحده، لما اخلص جوه برجع له تاني. كده كده انا مش بعدي عليه وانا بنضف ولا حاجه، فمش هيبهدل لي الدنيا. ده الجزء التاني من الصاله اللي انا قلت لكم حاطه فيه السفره، وحاطه فيه النيش والتلاجة والحاجات دي. الريسبشن صالتين، يعني الصالة اللي انتوا شايفينها اللي هي فيها الانتري والليفنج دي، ده جزء، وفي جزء تاني في بقى ال الغرف بتاع الولاد والحمام والمطبخ، واللي حاطه فيه بس السفرة والنيش والتلاجة. التلاجة على باب المطبخ. المهم بصوا بقى الكسوة بتاعة الكنبة دي، لما بلبسها للكنبة خلاص انا كده بتأكد مليون في المية اللي احنا دخلنا في الشتاء. انا لما بلبسها لها اصلا بحس ان الجو بقى دفى. مش فاهمة ازاي. بس هي مرتبطة عندي بالشتاء اكتر من الصيف، يعني في الصيف لا بستخف كده الكنبة من غيرها، انما في الشتاء لا لازم احطها. كمان الكليم ده بما انه تحسوا ان هو قطيفة كده، فحاسة ان هو مديني دوا دوا ازاي. مديني دوا بس عشان عندي صداع، بس الموضوع مأثر معايا شوية. مديني دفى. وبحب ارمي اي شال عندي ليه يعني لونه يمشي كده، وساعات بجيب لون مخالف خالص عشان يكسر الالوان عندي شوية. بس انا عندي بقى لونين او ثلاثة كده في الصالة، فمش محتاجة الوان مختلفة كتير. يعني عندي لون الانتريه بيج وايه وجنزيري، والكنبه برضو تعتبر بني، وما اتحطت الكسوه دي بقت بيج غامق. خلصت بقى زي ما وريكم كده الليفينج، ودخلنا بقى على المكتبه عندي جبس. مش يا جماعه ده مش جبسون بورد، ده جبس بلدي، جبس بلدي عادي. اخويا ده كان شغل اخويا، من كام سنه هو عمله لي، بس هو ما عادش بيشتغل في الجبس يعني. بس عمله لي كده بحب وبقلب. ربنا يوسع رزقه يا رب ويكرمه كده يا رب، واخواتي كلهم اللهم امين. المهم بشيل بقى كل حاجه، كل حاجه بشيلها بمسحها. بصوا انتوا عارفين ان انا من عاشقين الجلانس ده. كانت مسلسل ريا وسكينة شغال، ودي كانت دي الحلقه الاخيره يا جماعه، وانا انا بحب التمثيليه دي قوي. انا زوجي كل ما يدخل يلاقيني بتفرج عليها، مش فاهمه في ايه.
والله فعلا كل ما يدخل يصادف ان انا بتفرج عليه على اي قناة تانية. فالقناة دي كانت جايبة في اليوم ده كل الحلقات، وكان خلاص الحلقة الأخيرة، فهتلاقوني ايه مشغولة مع المسلسل شوية. المهم لمعت الشاشة كمان بجلانس، بس انا مش رشيت جلانس مباشر كده طبعا عشان ما تبصي، انا رشيت على الفوطة سيكة بسيطة خالص، وقمت معدية بقى على الشاشة ومن وراها وكده، وعايزة ارفع السلوك دي هرفعها في الاخر. بصوا بقى بيني وبينكم كنت تعبت، بقول لابني ناولني الجلانس لقيته بيتشن، كنت خلاص انا هجيبه. كفى الله المؤمنين شر القتال. المهم انا كنت تعبت صراحه يا ولاد، يعني ما اخبيش عليكم، انا زي ما بقول لكم كده، انا مجرد البتاع ما كانتش راضيه تشتغل. شوفوا يعني النحس كده لما بيمسك الواحد بيمسكه من كل حاجه ما شاء الله. انا مش بكلم نفسي على فكره، اكيد انا ابني كان قاعد قدامي عمال بيكلمني على المسلسل، بص عشان هو عارف ان انا عايزه اشوف اللي هيحصل ايه. فهو كان قاعد يقول لي بقى حصل كذا يا ماما، بصي الحته اللي انت بتحبيها جايه كده يعني. آه مش فاكره صراحه كنا بنتكلم فيه، بس اكيد احنا بنقطع في فروه حد يعني. المهم سامحوني بالله عليكم على صوتي، انا عارفه ان انا صوتي ميت خالص، بس انا عندي صداع، ربنا يعافيكم يا رب، يعافي المسلمين اللهم امين، ويشفيني كده. دعواتكم بالله عليكم بالشفاء. انا عندي صداع ماسكني دايما، بيخليني يعني بعمل كل حاجه بتعب، اللي هو بعمل اكيد هعمل، ما مش هجيب حد يعمل لي يعني، بس ببقى بعمل كل حاجه بتعب. فانا بسجل لكم والله على الفيديو وانا ايه مش قادره، حرفيا تعبانه قوي بجد. الحمد لله على كل حال. بس مش نافع ان انا ارجع اركن الفيديوهات واخر القناه، كفايه اللي هي فيه يعني. انا بقالي سنين كتير قوي وقناه مش عارفه تترفع، انا اللي عارفه، انا اللي مهمله وفيها وباخر في الفيديوهات كتير وبكسل وظروف ساعات غصب عني بتعطلني بس فانا بقيت مش يعني مش قادره صراحه ان انا اهملها تاني، صعبان عليا تعبي فيها. وزي ما ام ايو كده قالت حبيبتي، يعني احنا فعلا بيصعب علينا، لا احنا عارفين نسيب ولا احنا عارفين نكمل، ومش عارفين نكمل لان مش حاسه ان في ناس بتساعد من قلبها بجد. يعني نفسي بجد نلاقي ناس بتساعد من قلبها من غير مقابل، من غير ما يكونوا مستنيين حاجه منك، زي القنوات كده الكبيره لازم ياخدوا فلوس ولازم يتفقوا معاكي على مبلغ عشان ينزلوا لك ثانيه عندهم. فالله المستعان بقى، ربنا ما يحوجناش لحد ابدا. المهم زي ما انتم شايفين مسكت كل حاجه كانت في الارفف المكتبه ومسحتها كلها بجلانس كمان، حتى اللي هم البلاستيك السداسي، الاشكال السداسيه دي مسحتها برضو. الورد كمان كان ممكن اخده اغسله، بس هو ما كانش مضطر بصراحه، لاني لسه كنت غاسلاه كله. وبعدين عايزه اوريكم فكره حلوه كده انا عملتها. عارفين الهيش دوت او السنابل او القمح، مش عارفه اسمها ايه، جبت ازاز شويبس رمان، كان الولاد جايبينها مش مكتوب عليها اي حاجه، مسكتها لمعتها زي ما انتم شايفين. وبعدين كان عندي حاجه كده بصوا شبيهه بالبلي بتاع العيال اللي بيلعبوا بيه، ازاز، بس هي انصاص مش دواير. خدتها عملتها زي تقل في الازازه من تحت، علشان كانوا الولاد بيعدوا، اللي يعدي جنب الازازه تقع، شويه هوا دخلوا من البلكونه تقع. فقلت هي محتاجه تقل، فحطيتهم فعلا تقلوها. و بس ابني كان بيساعدني، وبوريكم انا بحط تحت في الازازتين من تحت. عندي بقى كمان فروع شجر خضراء بحط. ابص انا باين عليا ان انا تعبانه، يعني التعب باين عليا فعلا، لاني فعلا بقالي كام يوم مش مظبوطه خالص. بس قلت لا والله، لا استعنت بالله وقمت اتوضيت وصليت، وقلت والله لازم اشوف اللي ورايا، يعني علشان خاطر يمكن الحاجات دي تخلي الدم يجري في عروقي كده وافوق. بص انا بحاول اوريهولكوا عشان تعرفوا ايه اللي انا بحطه ده. بس عملته اهوت وحطيت ورق شجر اخضر، وبثبت بقى الفروع كده من وسطه. بس خلاص ادت شكل حلو وديكور بسيط خالص، قلت اوريها لكم برضو لو حد حابب يعملها. والهيش ده يا جماعه انا كنت جايبه كميه حزمه كده مع بعضها ب20 جنيه، عامله منها 4 من ده. اللي انا وريته لكم الازازتين اللي هم الذهبي، ودولت شوفوا شكلهم والله حلو، شكلهم شيك وحياة ربنا، ولو شفتهم على الطبيعة كمان في الصلاة شكلهم حلو قوي. بس خلاص هبتدي بقى اكمل الجنب التاني من المكتبه. انا خلصت الجزء اللي تحت الشاشه، والشاشه كمان احط بقى ارجع كل حاجه مكانها، وبعدين اكمل الجزء الباقي من المكتبه من الناحيه التانية. بصوا لو هتلاحظوا انا مش حابه احط حاجات كتير وازحم المكتبه، مش حباها زحمه يعني، انا حباها كده. حتى المبخره بس اللي هي مكتوب عليها كل اعوذ برب الناس بالدايب دي، لاني زي ما قلت لكم انا عامله اغلب الديكور في الانتريه ذهبي. وحاطه الشمعتين دول بس، شمعة الكترونيه وشمعة عاديه، علشان خاطر الكهرباء اللي بتقطع يعني.
مسكت بقى المكتبة من الناحية التانية، باخد رف رف كده من فوق، بشيل اللي فيه وامسحه، وبعدين ارش برضو جلانس وامسح. الجلانس ده رفيق الضرب يا جماعة في كل حاجة، كل حاجة كل حاجة واي حاجة، وبينظف وبيلمع وريحته حلوة، يعني حاجة حلوة قوي بصراحة، وسعره مش غالي يعني. كمان في العروض لما بتجيبوا اتنين مع بعض بيبقى حلو قوي. مسحت اسمه ايه، الجهاز الجليد المعطر والمصاحف كمان، وحطيتها بفضل الله اللهم لك الحمد. المصاحف مش عليها تراب، ودي حاجة كويسة قوي في حقنا يعني، لان القرآن لما بيهجر، المصاحف لما بتهجر ويبقى عليها تراب، يعني دي حاجة وحشة وصعبة قوي بجد. فلازم على الورد يا جماعة يعني، لو صفحة كل يوم ان شاء الله، بعد الظهر بعد العصر اعملي لنفسك وقت كده، بعد ما تخلصي اللي وراكي اقري صفحة، خلي ليكي ورد في المصحف، عمر مصحفك ما هيبقى عليه تراب، عمره. ربنا يا رب يهدينا ويهديك، اللهم امين. حطيتهم خلاص مكانهم وظبطت كل حاجه، وبعدين جالي فكره كده اعمل دولت كمان زي شمعدانات كده في الانتريه. انا عندي الطفايات دي، انا ما عنديش حد بفضل الله بيدخن، انا كنت حطاهم كده بس. وكان عندي فضل عندي من اللي هي الشكل الاحجار اللي هي الازاز دي، اللي انا حطيتها في الازايز، كان كبيره على الازايز مش بتخش جواها، فحطيتها كده جنب بعضها وحطيت فوقها شمع. كان عندي باكت شمع، ايوه من ده الصغنطوطي ده، هو شمع حقيقي مش الكتروني، وحطيتهم كده على الوش. بصوا ادوا الشكل ده جنب الشمعدان اللي هو الذهبي ده، اللي هو العجله ده شمعدان برضو، فعجبني شكلها قوي. انا لسه كنت مظبطه الانتريه زي ما قلت لكم، فخدت بس معايا الطرق كده تلميع، طرق الغرف، دي بتاع الستاند، وقع من الستاند. الطرقة هنا تحت المكتبة بقى، مكان ما مسحت وكده ممكن يكون نزل تراب، بس الحمد لله بصوا زي ما انتم شايفين اهو. المروحة كمان زي ما قلت لكم انا زقتها ورفعت السلك بتاعها ونضفتها غسلتها. اهو يجي بقى عندي الركن ده، مش انا قلت لكم انا بمشي جزء جزء عشان ما اجهدش نفسي، فرضا انا تعبت مثلا ومش هقدر اكمل في اليوم دوت اعمل، او جالي مشوار او جالي حاجه، ما اسيبش الدنيا كلها ابقى انا مثلا ايه، راميه كل حاجه في الارض وشايله كل حاجه من مكانها. طب وبعدين؟ المهم زي ما انتم شايفين، جيب بقى عند الجزء ده اللي انا قلت لكم انا عاملاه زي كونسول كده، وانا شايله حاجات يعني هنا في الدولاب ده. المرايه دي يا جماعه كانت ساعه وبعدين اتكسرت، فانا استغلتها وعملت فيها مرايه، بس بادئ السيليكون اللي فيها يفك، فانا عايزه اوديها للراجل بتاع المرايه التاني يلزقها لي، لان هو اللي لازقها بسيليكون من عنده قوي شويه عن الشمع اللي احنا بنستعمله العادي، او اجيب لها لزق اللي هو اتنين انبوبتين مع بعض ده مش عارفه اسمه ايه، والزقها بيه. مسحتها المراية بالجلانس وشلتها، وشلت كل حاجة على الترابيزة، زقتها الأول، كنست وراها ومسحت، عشان بقول لكم بقى احنا بنضف تنظيفة من الأعماق، تنظيفة حلوة، مش عاملة على الوش بس كده وبلمع بس، لأ. ومسكت مسحت التراب الأول، بس الجزء ده ما جاش، وبعد كده بالمورال لمعت الدولاب كله. بصوا الدولاب ده مشي مع الجزء ده، لان الجزء ده يعتبر هو الجزء البني اللي عندي، ما احنا اتفقنا بقى ان هي مقسومه اتنين، الجزء ده البني اللي فيه الكنبه والحاجات دي، فهو ماشي مع بعضه. ما حبيتش ادهنه ابيض صراحه، انا كنت بفكر ادهنه ابيض بس لقيته مش هيمشي مع الكنبه والحاجه، هو كده ماشي معاه. هو فيه خرابيش بسيطه كده، بس هي من قريب كده بالنسبه لكم باينه، بس هي من بعيد لا لا مش باينه خالص. بس لمعته كله، وهعمل كمان الاوكر بتاعته، ومن الجنب. وبعدين هفرش عليه رانر فرو برضو، زي اللي انا فرشاه على الباف اللي في الانتريه بس. وبحط بقى هي المرايه دي اصلا مش مكانها تتحط كده، المرايه دي المفروض هيتخرم لها فوق الترابيزه دي وهتتعلق، بس زوجي لسه ما حطهاش يعني، لسه ما عملهاش، عايزين شنيور بقى نظبط بيه. خلاص عديت بقى كده ايه كمان مرة كده بالموب مسحته وفرشت السجادة بتاعتي. ممكن بقى لو الجو برد عن كده ان شاء الله افرش بقى مشاية في الحتت اللي هي الباينة دي، انا مش جبت لها صراحة لسه، لو كده وجبت ان شاء الله هفرش. كمان عندي بصوا في حافظة بني كده قطيفة، بفرشها في السقعة قوي فوق السجادة هنا، فاما الجو يبرد بقى عن كده افرش، عشان حتى يبقى الدنيا سهلة عندي ان انا لمع السيراميك وكده. والسيراميك الابيض يا جماعة ده اوحش حاجة في الحياة ممكن تعملوها، اي حاجة بتبان عليه والله، لو فتلة وقع في الارض تحسي ان الارض كلها مبهدلة. بصوا بقى النظافة حلوة، وشغلت عود بخور، ويعني مش عايزة اقول لكم على الجمال والروقان، ساعات بتطلب معايا بخور وساعات بتطلب معايا شغل الجهاز شوية بتاع المعطر.
بس خلاص، ما تنسوش بقى تحطوا لي لايك للفيديو علشان الفيديو يترفع وغيركم يشوفوا. دعوة من قلبكم لاختكم بالشفاء، وربنا يا رب يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. انا بحبكم في الله. واظبوا يا جماعة على الورد والاستغفار. الاستغفار بيبدل الأقدار، وبيمحي الذنوب. وربنا يا رب يهدينا ويهديكم، اللهم آمين. ويوسع أرزاقنا وأرزاقكم، ويرفع عننا يا رب البلاء والغلاء والوباء، اللهم آمين يا رب العالمين. ويبارك في أولادكم جميعا. أنا بحبكم في الله، مع السلامة.